السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علشان تبدأ تعمل دوني أو منعم أقمشة على طول بتروح تجيب سوفت الدوني أو عجينة الدوني، تحطها على المية، ترفع اللزوجة، تحط العطر، المادة الحافظة، وشكرا. تقول للناس أنا عندي دلوقتي منعم ومعطر للملابس. لو كنت شفت حلقتين قبل كده، واحدة عن الإستر كوات وواحدة إزاي تفرق ما بين منعم الأقمشة الأصلي والمغشوش، فأنت أكيد عرفت ان عجينه الدوني او سوفت الدوني لا يتم استخدامها نهائيا في منعمات الاقمشه، وان المركب الاساسي المستخدم في منعمات الاقمشه هو مركب الاستر كوات، وهو ماده فعاله كاثيونيه بيتبع مجموعه الكواترنري امونيوم كومباوند. وعلشان يكون المنتج بتاعك فعلا مظبوط وفعلا زي الشركات الكبيره، عملنا لك الفيديو ده اللي هيعلمك ازاي تعمل منعم الاقمشه بالظبط زي الشركات الكبرى. نطلع لفاصل سريع ونرجع تاني عشان نعمل منعمات الأقمشة، وهو الفيديو رقم 1 على اليوتيوب اللي يعلمك ازاي تعمل منعم ومعطر الأقمشة طبقا للمواصفات القياسية وبالظبط زي الشركات الكبرى. أنا أحمد فتوح وده معمل الكيميائي. بالعلم حياتك أسهل، قناة معمل الكيميائي على يوتيوب، الكيمياء ببساطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ الجزء العملي الخاص بتصنيع منعم الأقمشة اللي بالطريقة المظبوطة، بعيدا عن استخدام عجينة السوفت أو اللي بيسموها عجينة الدوني، اللي هي بتسبب آثار سلبية على الملابس من حيث منع الأنسجة إن هي تتشرب العرق، أو إن هي تؤدي إلى تهتك الأنسجة مع الاستخدام فترة طويلة، غير ان هي بتؤثر على جودة العطر بتاعنا وعلى تركيز العطر وثباته على الأقمشة. هنتعرف سريعا على المكونات الخاصة بتصنيع منعم الأقمشة. أول مكون رئيسي عندي هو الإستر كوات، وده تم عمل حلقة ليه في سلسلة اعرف خاماتك، تم شرح جميع التفاصيل الخاصة به، وعرفنا مدى أهميتها في صناعة منعمات الأقمشة. الأكيسول 882 ده الرقم بتاعه، بيتم استخدامه لرفع الفيسكوستي او رفع اللزوجه في الاوساط الحامضيه، مثال كلورو ايوسازولين او اللي بنسميه نيباسيد كماده حافظه. وهنا هستخدم نوعين من العطر مع بعض من العطور الجديده اللي تم دخولها ضمن قائمه عطور شركه الكيميائي، عطر عنبر وكشمير وعطر اللافندر، من العطور اللي ليهم ثبات عالي جدا. انا هستخدم الاثنين دول في المنتج اللي هيتم صناعته دلوقتي ان شاء الله. الادوات اللي انا محتاجها هو وعاء هيتم العمل فيه. طيب انا لو عايز اعمل على لارج سكيل او على كميه اكبر، هل ينفع اعمل في برميل بلاستيك او في تانك بلاستيك؟ ينفع، مفيش مشكله، لان كل الحراره اللي هحتاجها فيه ان يكون درجه حراره الماء من 50 ل 70 درجه مئويه. طيب احنا شايفين هنا هاند بلندر ذو سرعات العاليه جدا. هل ينفع القلاب العادي استخدمه في صناعه منعم الاقمشه بالطريقه دي؟ هقول لك للاسف لا، احنا محتاجين محرك يكون سرعاته عاليه جدا يعمل عمليه تجانس في الباتشه او في التشغيله اللي انا بعملها، علشان ما يحصلش فصل او ان المنتج بتاعك ما يديكش اللزوجه اللي انت عايزها. فعلشان اوصل للزوجه عاليه محتاج درجه حراره للميه، محتاج احط الاكيوسول 882 اللي هو هيرفع لي الفيسكوستي، محتاج كميه وقت تكون كويسه جدا عشان اعمل هومونوجايزر او تجانس للباتشه بتاعتي، الى جانب طبعا كميه العطر الزيتي اللي انا هضيفها. كل ما كانت كميه العطر الزيتي بتاعتي مناسبه، كل ما كان الفيسكوستي بتاعتي هتكون عاليه ان شاء الله. نبدا الشغل على طول. هوزن كميه الميه بتاعتي، يعني تقريبا انا هحط 40% من حجم التشغيله بتاعتي ميه. انا مسخن ميه جاهزه على طول وهضيفها، احط 400 جرام. انا كل التشغيله بتاعتي 500، ولو محتاجه ميه بعد كده هبدا اضيفها عشان اوصل لل 500. هقيس درجه الحراره بتاعه الميه. درجه الحراره دلوقتي هي 70، درجه حراره جيده جدا ان الاستر كوات يدوب في الميه ويحصل تجانس ما بينه ويحصل له ايمالشن مظبوط داخل الميه. لو درجه الحراره اقل من كده ممكن توصل لحد 50، مفيش اي مشكله خالص، تحط الاستر كوات ويتضرب في قلب الميه. طيب انا عايز ارفع درجه حراره تانك بحاله، هرفعها ازاي؟ بكل بساطه انت لو عندك سخان ممكن تاخد منه الميه مباشر على التانك، هيدي لك درجه الحراره اللي انت عايزها. مش قادر تعمل كده، في سخانات بتتباع، سخانات صناعيه تقدر ان انت توصلها بالكهرباء مباشر وتحطها في قلب الميه في التانك بتاعك، هيسخن لك التانك بتاعك لحد درجه الحراره اللي انت عايزها بدون اي مشكله. اهم خطوه دي هي ان درجه الحراره بتاعه الميه تكون فوق ال 50. بعد كده
هحط الاستر كوات. انا حاطط هنا الاستر كوات بنسبه 8%. هو يعتبر من المواد الفعاله الكاتيونيه، طبعا يعتبر قريب جدا للمركز، لان نسبه المواد الفعاله الكاتيونيه بتكون من اول 5% طبقا للمواصفه. انا حاطط هنا 8%. طبعا لو ملاحظين الاستر كوات هنا عامل زي السمنه، هضيفه على الميه. هنلاحظ مع التقليب ان هو بيحصل ايمالشن او استحلاب في قلب الميه. طبعا احنا في الحلقه قلنا، في حلقه اعرف خاماتك اللي شرحنا فيها الاستر كوات، قلنا هو جاي منين وطريقه صناعته وليه هو اللي مستخدم في تنعيم الملابس، مش عجينه الداوني او عجينه السوفت اللي بيستخدموها. كل ده هتلاقوه في الحلقه، وهتلاقوا لينك الحلقه برضو موجود في رابط في وصف الفيديو الى جانب الرابط الخاص بالتركيبات. طيب هبدا بعد كده ان انا اعمل تجانس للتشغيله. هشغل الهيمونوجايزر. طبعا ال 8% دول على ال 500 جرام، يعني حطيت 40 جرام من الاستر كوات. ملاحظين اللون الابيض بقى موجود ازاي، واللزوجه كمان زادت مع ان درجه الحراره دلوقتي 70. انا المفترض هقعد اضرب ما لا يقل عن 10 دقائق بالطريقه دي. لو التانك بتاعك كبير، يعني مثلا من اول طن مثلا، فمده التقليب او مده التجانس لا تقل عن نصف ساعه. هنقعد نقلب 10 دقائق وبعد كده هنرجع لكم تاني. تقريبا اخدنا ربع ساعه واحنا بنقلب عشان درجه الحراره تقل. هي وصلت دلوقتي 35 درجه الحراره، فهقدر ان انا اضيف باقي المواد. هحط دلوقتي الاكيسول 882. ده شكله، ده اللي هيرفع معايا الفيسكوستي الخاصه بمنعم الاقمشه. انا هحط منه 1%، 5 جرام. هعمل تجانس تاني. هنزل بعد كده بالعطور الزيتيه بتاعتي. اللافندر احط 1%، 5 جرام. والعنبر والكشمير احط منه برضو 5 جرام. اضرب تاني. احط المادة الحافظة بتاعتي نباسيد 2/10%، جرام واحد. بعد ما خلصت اضافة كل المواد هقلب برضو لمدة 5 دقايق تاني. بعد مرور 5 دقايق من التقليب كده انتهينا من التشغيلة بتاعتنا. عايزين نشوف اللزوجة بتاعتها. طبعا درجة الحرارة دلوقتي دافية. درجة الحرارة دلوقتي 32 بالظبط. بعد ما درجة الحرارة هتقل اللزوجة هترتفع تاني. تقدر لو انت عايز تعمل الوان للمنتج بتاعك ان انت تضيف الوان زي ما انت عايز. طبعا انا بفضله باللون الابيض ده، ولكن هنوريكم الالوان بتتعمل ازاي. ده البيكر اللي كان مكانه الاستر كوات، ناخد منه عينة كده. اللون طبعا بيبقى خفيف. ده كده المنتج النهائي بتاعنا. هجيب لكم برضو عبوة المنتج الاصلي عشان نشوف اللزوجة بتاعته ولزوجة المنتج بتاعنا. ده المنتج الاصلي، داوني الاصلي، شايفين؟ طيب هو ما بيكونش لازج قوي ليه؟ علشان لما يتحط في درج الغسالة بتاعتنا
الميه وهي طالعه بتاعه الشطف تقدر ان هي تسحب كل الكميه بتاعه منعم الاقمشه وتنزل بيها تاني في الغساله علشان تكمل دوره الشطف بتاعتها. لكن لو هو لزج جدا زي اللي بيعملوه في المحلات، اللي هو اساسا مش منعم اقمشه ومجرد عجينه بيرفعوا بيها لزوجه الميه ويحط عليها عطر وخلاص، هيلزق في درج الغساله ومش هتقدر الميه وهي طالعه ان هي تسحبه. ده المنتج بتاعنا، ده المنتج الاصلي، نفس الفورميولا بيستخدموا فيها الاستركوات، ماده فعاله كاتيونيه علشان تضفي على الملابس نعومه وتدي شحنات موجبه للانسجه اللي خدت شحنات سالبه من الميه السخنه ومن ميه الغسيل او من سائل الغسيل اللي هو قلوي علشان ينظف. لكن المواد الفعاله الكاتيونيه المتمثله في منعمات الاقمشه بتروح مدياله بوزيتيف تشارج او مواد فعاله كاتيونيه عليها شحنات موجبه علشان تعادل الشحنات السالبه دي، ويبقى في النهايه ملمس الملابس افضل، ناعم، الانسجه بتاعته مش هتتاثر بالقلويه العاليه اللي موجوده في سائل الغسيل او في بودر الغسيل. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الكيماويات ما بقتش صعبة، سوق الكيميائي، تطبيق اندرويد ومتجر اونلاين، اختار، اطلب، استلم.